Chimney Vlogs. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي متوجهين ان شاء الله اليوم المركب مولاي عبد الله، الحلة ديالو جديده. بقاو معايا حتى الاخر باش تشاهدوا معايا ال vlog هذا اللي تنتمنى انه يكون زوين، ونقول لكم شي حويجات اللي هما زوينين. التجربة المتواضعة، انا الله جيت من الامريكان، ما عندهمش هذا الملعب. نتمناو من الناس اللي غيدخلوا ليه يحافظوا على هذيك المعلمه، كتشرف، ماشي كتشرف افريقيا كاملة ماشي المغرب. السلام عليكم. انا كنبغي نقول على ود المقابلة ديال المنتخب المغربي غادي يربحوا ب4-1. Oh yeah. سير سير خاي، كاين واحد الخرجه هنا مزيانه ال centre média، بغينا نمشيو شي لعيبة. كاين هاد البلايصه هادي نجلسوا فيها ان شاء الله. حاجة، شو كتمني اليوم للاسود ان شاء الله؟ نعم. شو كتمني للاسود اليوم؟ النصر النصر النصر. كيفاش جاك المركب في الحلة ديالو الجديدة؟ غزال، ولكن حنا تالفين. حاجة. الشراوي عز عليه. اجي عطينا واحد الكلمة بخصوص كيفاش جاك اليوم المركب، كيفاش سيدي انا فرحان باش نشوف هذه المعلمة التاريخية اللي صوتها المغرب. كيفاش شتي هذا المركب هذا؟ وبالتوفيق للمنتخب المغربي. واخا واحد الدقيقة مع المصريين. سأضيف بعد مشاهدتنا لهذه المعلمة التاريخية، المعلمة الهندسية الأفعال على قول الرباط. بزربه بزربه. أتمنى لكم مشاهدة طيبة. سير ناخذ انا وياك كاع. شكرا. اجي ناخذ معاك كل واحد، ناخذ معاك. مرحبا. بلاتي بلاتي. لا والسكات. ها اخ، بخصوص الملعب يعني كيفاش جاك كمصري كعربي، كيفاش جاك الملعب ديال اللي؟ طبعا ملعب عالمي، يعني مش هيجي انا واحد زي يقيم هذا الملعب. ملعب عالمي، ملعب خرافي، ينافس ويضاهي الملاعب العالمية في كل مكان. فنتمنى طبعا التوفيق النهارده للمنتخب المغربي امام النيجر. شنو تقول للناس اللي كيقلوا كيبخسوا من العمل اللي قاموا به العمال؟ احسن حاجة تقولها للناس اللي يبخسوا واللي يكذبوا واللي يضللوا واللي يقول لك فوتوشوب، احسن حاجة هي اللحظة دي. احنا واقفين قدام مجسم حقيقي وليس فوتوشوب كما يقال في الاعلام عندهم. شكرا. هل أنت تشاهده؟ نعم اشاهده امامي. الله يعاونكم. 3 2 1 0. السلام عليكم. اليوم نشكروا جميع اللي ساهم في نجاح هذه التظاهرة اليوم. مرحبا بك. هضر لي سير على الله. حنا ما عرفتيناش نهضروا على الماتش ولا التنظيم الزوينة هذه اللي ما عندش هذوك اللي هوك نقولوا لهم شوفوا سقيو عويناتكم شوية، سقيو عويناتكم في المنتخب. سير على الله بلاتي هاك. على المركب كيفاش جاتكم الحلة الجديدة ديالو، شنو كتمناو للمنتخب الوطني؟ سير على الله. الحمد لله على هاد البادرة ديال المغرب، المركب الجميل يسال البركة. بغينا واحد الشعب واعي. سي هشام راه مربوحه اليوم. تحية نور الدين الشاذلي ودبا سعيد، تحياتي. الله يعاونكم. تحياتي للعمال ديالنا، انتم اللي تستاهلوا كل خير وتستاهلوا كل كاع التشجيع. تبارك الله عليكم، والله العظيم الا انتم اللي كتستاهلوا كل شيء. الله يحفظك. هاد الناس هادو هما اللي كيستاهلوا الصراحة اي حاجة في حقهم، هما هاد الناس هادو، اي تكريم خصهم هاد الناس هادو. المهم الاخوان كما قلت لكم هادشي يمكن لي نصور داخل فيديو حيت ممنوع علينا الفيديو، ولكن غادي نحاول انني ناخذ لكم لقطات مختصره. الصراحة. غادي للجهة الاخرى باش نعاود نشوف المنتخب من الجهة الثانية. غادي ليه ولا غادي تجلس؟ سير. يلا غنخدموا هنا. ريحنا.